إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sabihin mo kay Yusuf, zawajtuka Zawajtuka ibnati ibnati Maryam. قل له قبلت هذا التزويج. ikakasal ko si Marian sa'yo sa pamamaraan ng Islam. I accept. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'allahu bainakuma fi khair. Ganun lang po yung kasal sa Islam. Ngayon po ay kasal na po si Yusuf at saka si Maryam.